Sexuel واسمه. عنده ثاني شغل une émission هكذاك، شغل رايحة culturelle، رايحه، واسمو هذاك؟ واش من émission، واش من niveau حاط بزاف. واسمو والله راح لا اسمه كاع. Niveau حاط. N'importe quoi, n'importe quoi, n'importe quoi. مازال ما يهضروا على ال projet quinquennal. المشروع الخماسي. لا، يقولوا ماشي مشروع، المخطط. مخطط الخماسي. مازال في العقلية هذه. C'est tout. ايه bien sûr، هو كان مع بومدين، عاود يرجع على الحوايج هذه. او قال لك عباك ملي جا كل عام يقول لهم نبني 1 million logements. هذا العام ثالث ابني ابني هو million. ابني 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 مترو، ما مترو يا عباد ربي. مترو، قال لهم يزيدوا، قال لهم زيدونا دراهم، ضيعوا لهم في الوقت. مترو ما كاش، Le Caire حاشا ما عندها métro depuis. صحراء بلاد عرب وعندها métro depuis. L'encombrement، l'encombrement من 7 تاع الصباح 12 تاع الليل. Est-ce que tu te rends compte يا زح بلاد حكموها les voyous، كي تشوف دوكا des types كيما نزار، كيما نزار، des types كيما بن بله غزيه. Des voyous، des ويحقرك parce que il se sent fort عليك physiquement، parce que شتهم كيف داير. اه عنده القوه، كل واحد قد فرد. كل واحد قد فرد. Parce que كي يشوفك عندك la même taille que هو، non. لا bien sûr. Parce qu'il est lâche. كيما بن بله ال salopard هذا كان يضرب الرجال بالكفوف. Il n'a pas encore crevé. Eh ben figure-toi que نهار جا، parce que جا في بالبابور في 89، هاك ضرب واحد قدام الناس بكف تانيت. Il a refait les scènes كان يديرهم كي كان président. مازال ما طاحش مع اللي Salopard، le vaurien، agent، c'est un agent égyptien هذاك normalement. Normalement والله يتحكم pour haute، يتفيزيا pour haute trahison، c'est un agent égyptien. علي كافي، des types كيما علي كافي حكموا الجزائر. علي كافي le soûlard. ما خلينا soûlard ولا ما يعرف والو، ما يعرف يكتب، ما يعرف يقرا، ما يعرف، يا خو يا خو علي كافي. Ministre يروح يخرج محبوسة ماشي نيكا. واش كان justice هذاك؟ ماشي كان ministre، كان اسمه يحقق procureur général، c'est encore plus grave. يا خو يا خو يا خو زيد كاع تشدو هذاك. ادمي. ادمي ادمي. Il n'a rien d'humain. يتبع في femme de ménage هذيك، ما عندوش même pas le goût، ما عندهمش même pas le goût. N'importe quoi. جابو بوضياف قتلوه. اه جابوه l'assassin. Est-ce que راك t'imagines des types كيما محمد العماري ولا اسماعيل ولا هذوما la génération اللي جات مورنا. شنو حكى واحد قال لهم واحد 2 ans ولا العماري، parce que عنده فيلا كبيرة في شكون منهم؟ العماري اللي كان ministre، ماشي اللي مات اسماعيل، العماري الكبير. بسكري الفاهم. كان عندهم، راك عنده une grande demeure في la banlieue تاع مارسي كبيرة. ما عرفتش كان يدير في الباب، ولا كان يدير tuyau الماء ولا واش كان يدير هكذاك. كان جايز واحد ولاد فرنسا كاع des تاع فرنسا. انا باش bien sûr دراهم الشعب. قال كاين une villa incroyable، alors كان برا، هو كان بالشورت. بلي هذاك patrimoine كاع تاع ministère des affaires étrangères. Oui. داوه كاع. Exactement. كاين des châteaux كاين. Oui, des châteaux un peu partout، surtout فرنسا. قال لك جا السيد شاف شغل، شاف حاجة شغل عرف، دار marche arrière ب la voiture، شافو بعدو الخلاع، قال لك يا سبحان الله في l'Espagne اللي عندهم اللي شراو بزاف. في l'Espagne incroyable واش داروا في l'Espagne. ربي يجعلها السم كاع واش دا السم عليهم والسم على ولادهم. C'est tout ce que j'espère. شوف بلاد aussi prometteur que l'Algérie، شتو واش داروا فيها. كنا plus في les années 70. كنا plus développés que l'Espagne، كنا plus développés que l'Espagne. l'Espagne حتى وين مات فرانكو باش قلعت. هاي ولات اللور على كل حال. إيه، بدات تولي اللور دوكا مع la crise، mais حنايا حاكميننا واحد العباد des voyous، des gens incultes حاكمين. انا شوف، انا حشمت كي شفت واحد la vidéo في الاخر sur internet، نزار كيفاه il était traité par les journalistes français. Ah bah c'est comme un vulgaire. على كل حال c'est ce qu'il est. C'est ce En qu'il fin est. de compte. Oui, Ça, oui. ils ont raison. Mais تغيدك comment se fait-il que هادو ولاد الحرام اللي في الجزائر il fait la pluie et le beau temps، تما un petit minable de journaliste يهرب فيه باش يبوزيلو des questions؟ وين كان؟ في un tribunal parisien. إيه، tribunal. Tribunal parisien، واقف comme un vulgaire واسمو يزقيولو باش يروح باش يتيمواني مع باش واش من l'affaire. سواعديه، سواعديه. ايه، un truc تاع زعما soi-disant dommages intérêts، ما باليش. المهم عرفت كيف هارب هكذاك و journaliste يبوزي واحد des questions embarrassantes، هو énervé هكذاك، كارو تاعو، ال mégot هذاك تاعو في فمو، vulgaire. شوف كيفاه داير. هادو هما الاخرين، ها كيفاه داير هذا. ولا une image تاع شكون تاني يا ربي؟ كيما vraiment تاع واسمو بودماغ. العربي بالخير. العربي بالخير. العربي بالخير، شفت des photos sur internet مع جيرار دوبارديو. خو مع voyou هذاك. مع جيرار دوبارديو، يرحم والديك. يا خو يا خو، même pas قيمة لروحو ولا. اه، même pas. يا سيدي انت وليد قحبه، ما تقيمه لروحك. كيف تدور لي مع جيرار دوبارديو؟ يا خو يا خو. un tenant تاع restaurant، ما باليش انا. Voyou عريان. اه، ومصور معاه ومع الطابله. اسمع. حتى هما les dirigeants اللي حكموا الجزائر. بوتسريقه يستقبلهم 4 heures، il leur accorde 4 سوايع من وقته مع des gens كيما هادويا. كيفاش تحب؟ ما كاش notion d'état، d'homme d'état. Fin de compte c'est des voyous كاع، ولاد فرنسا كاع. Oui. ولاد فرنسا خو. جماعة كيما قال لك السرجانات تاع 58، السرجانات تاع 58. Caporal. السرجانات تاع 58. Les officiers promus، صح. هاملك اللي حكموا الجزائر. ومن بعد هادو ما figure-toi هما اللي قتلوا، هما اللي نفاو الرجال يا الزح. وبعد يقول لك انت حركي. يقول لك انت حركي ولا يقول لك انت هو وليد فرنسا. يقول لك انت وليد فرنسا. هما يدعوا بلي عرب. راك تسمع؟ زعما من يقول لك حنايا العرب واللغة العربيه، alors هما ولاد فافا، ولاد فرنسا، هما ولاد فرنسا. Non، même pas ولاد، والله suppôt تاع الاخر. هادو هما اللي ناكل بلاد، figure-toi هادو هما اللي ناكل بلاد. عبالك، est-ce que tu sais باللي واحد باش ينفيستي في الجزائر لازم يجوز على داسو، le seigneur داسو؟ Et justement l'intermédiaire السيد إيه. T'as pas le droit d'investir في الجزائر ولا ما الى الاخر si tu as pas payé pot-de-vin وسيد عطاك l'accord تاعو. يرحم والديك، عندنا armée، عندنا service de renseignement، عندنا des barbouzes، عندنا des tueurs à gages، عندنا كيفاه هذاك تخلي يجي ال chinois باش ينفيستي في الجزائر يقول له لا، n'a pas le droit حتى يجوز من هيك. Oui، حتى يجوز من les intermédiaires. بصح la qualité تاع الناس اللي حاكمين l'Algérie، la qualité ديالهم؟ انت شفت دوك les فرنسا مهما تكون عندها des hommes d'état، ناس تفورماو، ناس قراو، ناس فهمتني. واحد كيما هادوك يطيحوا مع عباد كيما العماري، كيطيحوا مع العباد كيما نزار، يطيحوا مع العباد يبداو يضحكوا عليهم، يبداو يضحك عليه. انت les hommes، انا يضحكوني واحد، كاين واحد l'expression تقتلني بالضحك، les capitaines d'industrie algériens، les capitaines d'industrie. واش capitaine d'industrie؟ بقار. بقار. هذاك يروح يسيني contrat يدرحوه sans pitié، يدرحوه عينيه تشوف. ربراب. Déjà كان نقول اسماء ربراب هذا parce que اللي يبيع الزيت خير، c'est mieux اللي يبيع الزيت. ربراب capitaine d'industrie. دا كاع ال port تاع بجاية و massacra كاع les poids lourds ديالو، ترقان كاع تاع لا. قال لك les conséquences écologiques. البحر les rejets، ايه واش راهو داير. ما نحكوش على بوسماعيل، l'usine تاع العمار، ايه il a pollué كاع لا il a tout pollué. لا اله الا الله محمد رسول الله. عباك كيف تحب تسمح لهم هذوما؟ بصح خلاو leur progéniture، هذا هو ال problème، c'est que راحوا بعثوا les la progéniture ديالهم l'étranger، donc هما لما حين يخلفوهم les grandes entreprises privées محكمينهم هما كامل. شوف هذه je te rassure، يخلفوا زبي parce que هاد البلاد راح تكسر وراح تكولي، ما راهم رايحين يخلفوا حتى حاجه. كوليوها، يكملوها، يكملوا عليها. خلاص مكوليها، واش عم بالك؟ هذا راهو العطاي، هذا وليد القحبه تاع بوتفليقه راهو sous perfusion، يموت هو شكون يدير؟ استنى وتشوف. بعتين ولادهم راه يقراو بدراهم تاع الجزائر، راه يقراو في les universités، et encore يشرو les diplômes، كانوا بغا جاو باش يعاود يولي، باش يعاود يولي يحكم ال secteur، يمدلو السكر ولا يمدلو بابا يهضر واش يمدلو. هادو ولاد القحاب اللي محكمين كاع l'informatique لا تيحو هاد. ايه هما oui. هما boîtes pharmaceutiques، هادو هما الحلين. هذاك اللي كيبدا يهضر لك العربية تمرقلو باللي شبرك. voilà voilà. داروا سعيد حمدين يهضروا français. غير يبدا لك العربية واه. كيلوهم ربي، كيلوهم ربي. ولا des types كيما هو ريادي ولا كيما محمد حربي ولا كيما اركون الله يرحمه، كان beaucoup beaucoup d'Algériens. هذوك فاقوا قبل الوقت، هذوك فاقوا قبل الوقت راحوا. Mais se sont exilés خو، عباك de gaieté de cœur. ما مرة فيهم les c'est pas un choix، c'était une obligation de partir، ولا sinon يموت مهبول ولا يهبل يدير arrêt cardiaque. يقدرش. des types des voyous هكذا، انسان libre عباد هكذا. انسان libre، parce que les gens libres يحبوا بلادهم، les gens libres كاع تكزيلاو. اللي كان عنده type pensée libre كيما يتحمد. اي oui. تناك على ديك البلاد باش من بعد راح يموت في الغربة. يموت في الغربة oui، الله يذكره بالخير. بيطولوا في عمره ان شاء الله. C'est l'une des rares personnes sensées في هذيك البلاد. شوف واش قال عليه، فكرتني 84 حمراوي حبيب شوقي، قال له ما يتحمل terroriste. Tu te rends compte؟ عباك هذا j'ai envie de l'entartiner avec une tarte à la merde. خبطوا للوجه. سمعت في la Bibliothèque nationale شكون حاكمها؟ الزاوي. الزاوي حاكمها Bibliothèque nationale. Tu te rends compte؟ Il s'est autoproclamé écrivain. C'est un penseur كاع. بصح شوفوا الخاتمة. Malgré tout بلادي نبغيك. شباب بزاف. Algérie mon amour. Merci le sage fou. À la prochaine, إن شاء الله. إن شاء الله. Salut. À la prochaine, إن شاء الله.